درتي touche pas. C'est juste parce que j'ai l'écran. خصني شي حاجه باش نعلق. عطيني مخدعه فيك عندي سمر شطه بيت كبر منك. عمرك يخبر مني اختي، انا غتبقى صغيره. كوكو سلوى. كوكو ما طاقيناش تبع ديالنا. مش مشكل. عيد الخالق. موديفي ابري. كوكو هاي. دابا نقراو لي ونقراو انا. شوفي الفقره الشجاعه 264 برلاجات. سلام البنات. سلام لهيه وسلام. سلام في لي دو باج. توحشنا كثر. توحشكم البنات. راكم كتشوفوا حدي باينه فيا مريضه. ها علاش غابره عليكم. انا قالك سي ما شيخ. ها علاش غابره عليكم. تقولوا ما غابراش وما مالغري انا قلنا معليش ما نكملوش 2017 بلا ما نطلع عليكم. اختي هابي نيو يير. هابي البنات. بون بما يجمع كلشي انا عندي هاد البرايمر خصو يتحط هو الاول. اوكي البنات كالعاده كسوا عندي ولا على عند ماريا ميم سي ماريا ال بارطاج با. عافاكم اللي داخله لشي جروب مولفه كتبارطاجي فيه اللايف، لان كيما عارفين ماشي كلشي كيعرف يدخل لاباج لونطينات. ماشي كلشي كيعرف يدخل لاباج. شحال من وحده متبعه اللايف ديالي غير في الجروب كيسحاب ليها محطوط في الجروب. دونك عافاكم البنات اللي داخله لشي جروب ما تنساش تبارطاجي لو لايف في الجروب. ماكسيموم دو بارطاج اجوردي. وي اي بي اللي بارطاجات في شي جروب تحط لنا سميت الجروب اللي بارطاجات فيه واللي داخله كتفرج في اللايف ديجا من شي جروب تقول لنا سميت الجروب نشوفوا شكون اللي معانا. ميرسي بيرلا حبيبه. تحشك الخير ساره. سناء من الجزائر بوساليكم. كوكو سناء. كنتسنى نوصلوا ل1000 ونبدا. عندي عمرها ما توصل كامل تاع ديباسي 1000 صاحبتي. اهلا نوها. شو لبنى السريعه بدات. انا كنت انت ما رطبت والو. انا انت غطات بي اختي رطيت بقى. انا عندي لي برودوي خاصهم الوقت. برودكت ديما كاع برودكت هكذا. انت غزاله. ميرسي سلمى حبيبه. ميرسي والله ما بغى اش. انت اختي غبرت عليهم 3 سيمانات 1000 ما بغاتش توصل ليها اللايف. كلشي لا كلشي خارج كيفيطي. بون البنات اللي كيتفرجوا من لاباج ديالي ماكسيموم دو بارطاج هاد المره سي فو بلي بليز وي. ها هما المغربيات اجمل نساء الكون دخلوا هما الاولين. ديما نتسالكم شكون ديك اللي حداك ما مولفاش تجي. قلا ماريا البنات ما تنساوش. راه شوفوا الا مشيتوا لاباج ديالي غادي تلقاو لي باج الباج ديالي غادي تخرج لكم واحد لاباج سميتها قلا ماريا. هي هاد الانسانه هادي يا انا جروب اللايفات. ما كنعرفوش هذا جديد عليا. اللايفات سمجا غير تو. شكون فيكم غادي دير المكياج؟ ما غنديروش المكياج اعتزلنا. جينا غنبوزاو قدامكم ونمشي. نجمعوا لي فلاور. جمعوا الفلاور. كنتي مريضه ياك لاباس؟ مازال مريضه. شوفوا فمك. مساء النور. ويا البنات راه حنا بجوجنا غنديروا المكياج بجوجنا غنطلعوا اليوم. سميت لي كولور د لانتي. ما غير حبيبه غادي تمشي لاباج غادي تلقاي كلشي مكتوب على هاد لي لانتي. درت بوست غير باش ما نبقاش نعاود نجاوب نفس الحاجه 26000 مره. لي ديز بيوتي هذا ما عمرني سمعت به. مافيا المغربيه قفرنا. مافيا صافي. ناري اليوم غادي يطلعوني فوق العمليه. الدنيا بطمه ما تيسكت. نو مي جو اليوم حليت فيسبوك باتما اويلي. ميرسي سيما تو اوسي. ياك شفتو بنت بطمه هنونا حباكم. Non mais je comprends pas tout l'engouement autour de ça. جوستومون حين خباتكم بينات عليهم الاول انت مالكي بعيده. حيت عنصريه انت. مغربيات وكاين غير المغربيات جمال نساء الكون بلي هاد الليله هادي هما بوحدهم اللي ما خارجينش. كلشي محيح اليوم. ها 1000 وصلات. اوكي نبداو. هاو انتوما تو امان كما انا واخي. لا انا واخي شوكوني يدفعوني لاوروبا وبلغوا ميساجي لزوجتي اللي راه تفرج.
سلموا على زوجته. عادتي always together. مرحبا بكم. مش بنات. فاهم حاجه، واحد مش فاهم حاجه. عندك ما تفهموا وليدي، غادي ديروا المكياج. كيفاش المكياج بالمصريه؟ حنمكياج. حنمكياج. انت راجل ما عندك ما تمكياج. ما تقناش منا. المهم جينيرالمون شنو الماري. لي سيت ديال لي فونت نديرو ايفون 200 درهم. العداو كترمشي بزاف باينه دايره العدسات. لا اختي ما كنديرش العدسات. ورا نشوف فين اختي هاد العدسات طبيعيه. بانوش ليا. So beautiful your voice. Thank you. I don't know who you're talking about. ريزو ديري الفون دو تان اللي كيدير واش مشكله كيطلعوا كثيرين ما نقدرش. ودابا المشكل على بعض ديال وي بابا لا زون كومونتير صغيره وي وي. نديرو دي كومونتير ما الباطمه غزاله. شوفي وحده باغا غدال قلنا لها شي حاجه على باطمه عيرنا باطمه اختي على العين الراس باطمه حنا ما قلنا والو. ها هي ناريه هما ناضوا. خليونا نطلعوا كما مرنا. والله لا مهم. ما علينا. ما علينا وي راه اول مره غادي نديروا اللايف هنايا مجموعين. بنات غادي ندير لاباز ديالي ديال اوربان ديكاي. غنحلق على حجباني. ناخذ هاد لابودغ ديال اش ام. نخدم لا المشكل دابا الكاب ما عندش كنبغي نحط هاد المرايه هادي. جو سي بوزي كوم سا. صح نو با دي تو. اساي دو فيري تو سكي ici. نو مي خاصها توقف شويه طلعت. سي جوست كيسيون ديال الكابل ديال تليفونك. حيدي سي جونتيمون. روري منورين. ميرسي تيتريت. الوغ دائما انا غنديرو بلون فاتح دغيا جوج حجباني كالعاده. انا نورمالمون هادي راه فيها 3 ديال لي كولور. انا وحده مشات بقى ليا هذا وهذا. القدام غنخدمو بهذا اللون والاخر ديال الحاجب بهذا. منين هذاك؟ ماشي قلت هادو. اوكي. شو واتساب المريض واتساب كيتشاير. الوجه المعصبه. سلام مريم. ما تتشبهوا لوالو. وياه راه كنشبهوا لوالو. انت راه قلنا لك شكون شي حاجه. حنا اوبر اختي داكشي يونيك ليميتيد اديشن. قال لي واحد واكل دردك. انت راه عارف دردك كيستعملوه في العائله. تلقاي المصدر الاول اللي بالدردك في شمال افريقيا. حرفه ديال العائله كيبيعوا دردك. ودابا غنخدم هنايا باللون الغامق فيت في. واشنو دايرين التحدي مين فيكم الاسرع؟ غادي نخسر الا درنا داك التحدي. نو لا اختي انت كوميم بالنسبه ليا انت راكي لبنى سريعه. با دو تو. بالعكس انا هاد اللايفات ديالي كيكونوا طوال على قبل البنات كيولي عافاك. شو حتى كتبان لنا ان لله وانا اليه راجعون. الله يرحمني انا. الله يرحمني انا. انت فين الطفايه؟ تراح لا البنات سمحوا لي كثروا عليا لينا حتى وليت كنشوف هنا تراح وهنا. عليا البنات جيبوا لي حاجه. لا سيري لي. اليوم كاين موسيقى. اليوم لايف صامت. نعم الله المتلمسات المتلمسات بالله مرفوع عليهم القلم. انت غديري راسك حمق او لا حمقى. اغلبيه هادو اللي كيجيو هذا ما علمتكم افريقيا. العار قولوا لنا شنو علمتكم نتوما افريقيا. انت ما خدامين غير ماريلا نازا والصواريخ طالعين معنا في اللايف. استري ما استر الله. دابا غنهز الكوريكتور الى لقيتو. حنا درنا لا باز الى لقيتو ديالي. ميرسي وليد. طيحتو. انا لله وانا اليه راجعون. معجبات فيك. جهنم وبئس المصير. لا ديفيرونس انا ما كاين غير السبان. انت انا جي فيلتري داكشي. نو مي اباغ سا اباغ لو فيلتر صاحبتي رانا عارفه القضيه عندي عوايصه. صافي راه وليتي فاكسيني دابا. وايلي اما غنشد لانتيسيرم ديال كاتريس غنحطو هنايا يكون غير شويه. غادي ناخذ نسو هكا غادي ناخذ الهايلايتر ديال بيكا وغنخدمو بالزربه. هذا كالعاده المونستون واخا قربت نكملو غادي جا حفرت له الوسط. ميرسي بيني بالسيلانس.
شكون مات الداكا. ها اللي بابا مات، احنا اللي متنا. الله يرحمنا. انا مات انا. سمعت بين قال لك اجراءات الاخيره العمليه الذهاب الى عين دياب. جيت بريفي ديالنا اللي غادي دينا عند دياب مثلا معطل شويه. اش غديري اليوم؟ كاين اللي عنده المخ وكاين اللي عنده المح، وكل كيشوف الناس باش غادي نحاول ندير لا ترانزيسيون بالباليطه ديالك. ديرها. ميرسي يو جايز. طلعت لي سميه المهم اللي قالت لي يو جايز ار ادورابل. ميرسي، عجبوني حوايجبك اللي دايره سنسله في رقبتها. جوجنا دايرين سناسل. بجوجنا. بون البنات اللي في لاباج ديالي سيل فو بلي بارطاجي لو لايف، بارطاجيو غادي نحاول هاد الزولو هادي ما عرفتش جو سي با كيعطي بحال الشكل جو برون ان تو بتي بو باسكو باسكو الحموريه، غير ما تكتريش منه. وي جوستومون خصوصا اللي درتي شي برايمر اللي كيشد. وي اللي كيلصق. غادي ناخذ هذا، راكم معرضين السهره ما كرهناش. كيما غندير حمر في الفم. اها راه غنديرها نبغى شحال تكون بداو كيوصلوا. جي انتوندي. فوالا الفوق ما كنديروش حيت كنحددو من بعد. دابا غنهز البرايمر ديال العينين ديال ليسانس. ها هو ديريش العنصريه، تيديريش كلشي عنصر. عنده الحق. غنخدمو غير بصباعاتي. شنو وحد هذيك شو واحد يلا دخل قال لك تحولت العفريته الى ما عرفت شنو. حنا راه عاد بدينا، خلينا غير نكملوا ونقول لي تحولنا. عطينا فرصه نسالي. فرصه ما تظلمنيش من الاول. هكا يرجع على الاخر حتى هي جوج. شتي البنات كلشي كيتفرج بلاباج ديالك. تظلمت. دوزولي ولكن صاحبتي راجيه تري بو دو فيو يا كو 2000 بيرسون. مشاو يشريو الحلوى. لعبيش ما تقدروش تبقاو زوينين وطبيعيين. ندرنا خاطرنا. خصنا ضروري نفقسوك. على باقي ما فهمتيش سي البوت. De teint. Shiraz, pour le fond de teint, j'ai tout un post de ce que j'utilise. Tu peux aller sur la page, tu as un post avec tout ce que j'utilise sur mon teint, que ce soit les poudres ou là le fond de teint lui-même. البودره ديالي انا البودرة باش نثبتو. En fait, le truc c'est que c'est pas mal du tout, c'est assez pigmenté. سي بودره. C'est pas que c'est poudreux, ça a du mal à se mélanger. ما دارليش انا كيفاش خدمت بها. Bon, ça dépend aussi des pinceaux. Je pense que ça marcherait mieux avec un pinceau à poil naturel. لا اللي عندي سي با C'est synthétique. يمكن خديت غير هذا ديال الايسانس اليوم الفقر والغنى. تي باش خدامه باليتك. المهم هذا سميتو ديال ايسانس لا بودر ما كتبانش. غندير بها هنايا. لا حنا ماشي خواتات مي دي زامي. Je vais essayer de retravailler quand même ma transition بعد la couleur هذه من la palette ديال Too Faced. الحاجب اللي ما بغاش يتقاد خليه ما بغاش يتقاد. اش غادي ندير نبقى معافره معاه؟ قالوا لي واحد مخصر واحد مقاد. C'est pas grave. جوني بجوج مقادين انا. De toute façon c'est impossible que ce soit identique. غندير ديروا عين شافت وعين ما شافتش. غندير حتى انا شويه ديال الهايلايت هنايا. لا باليت ديال هشام البنات اللي في لاباج عندي راه ديجا عارفينها. ها هي خليها لكم. فوالا نحط
عرفتي pour les yeux je veux vraiment que ce soit trop léger. Pour le nouvel an, tu vas faire un truc léger. bah oui حيت غندير احمر. Oui, mais même. لا اختي لا اختي خليني ولي اختي انا ما متقبلاش هادشي انا. هكا خليتها وحده كملت هذيك طلي فيها اللي بغيتي. الا كتفرجي فينا هلو. Merci Cyrine, c'est gentil. هذا على رسالتي شكرا. حساب ياوي عين كبرتيها وعين صغرتيها. انا Tu m'as tellement donné tes définitions de l'année. Mais c'est pas grave. ممكن. انتي مقتنعتيش. اقتنعوني. اقتنعوني. حواجبك باهيين. ميرسي. سكتة عيني تقلب. ناخذ البانسو باش نخدم الترانزيسيون ديالي. بعد لا فاليت ديال بي اتش كوزميتيك حتى هي وصلتني. سي با مال. Les BH ils sont pas mal du tout. الحق كيبان لي حتى بطه. غندير هذا اللون. Tu m'as fait changer d'avis, je vais pas mettre de paillettes. Parce que عارف الدار en fait. Oui, mais bon, c'est juste pour كاين ليكليراج وكلشي. شكون اللي جات عند الاخرى؟ غزلان اللي جات عندي. بقات فيا بقات تقول لي اجي بقات فيا هاد السيده هادي ولا نجي لها. شتي ولكن علاش؟ لماذا؟ باش ندي لك المعجبات. المعجب الفلاور. Alors, si je suis tentée par des couleurs un peu roses et violets, mais ça va faire too much. داكشي اللي كاين. انا قلت لك تدير اللي عجبك. On va le faire quand même. Alors البنات كنت باغا ندير عقلي ولكن ما يمكنش. غادي ناخذ هذا اللون هذا من جوفيس بالاس. ناخذ ان بانسو بلا. لقيتو وحده كبيره وحده صغيره العين. ممكن. وانا خديت هذا اللون هذا كندير به الترانزيسيون ديالي. يا اختي اللون شتي تي الوان طاوس. نخرجوا شويه لهنايا. هاد لاباليت فريمون واعره ما فيهاش لون كثر ولكن tu peux faire pas mal de trucs avec. C'est toute belle. Merci ma chérie. تسلفيني التوفيس ديالك كلشي قدامك. هي بلاتي هاي كاين عندي نيت هنايا بابو زوين. Mais finalement سميتها ولاتي c'est méchant. بنت باغي c'est très méchant ce que tu dis là. Elle a dit quoi? C'est un truc par rapport à moi? Non mais laisse tomber. اليوم تلفي نتلف ما كاين مشكل. غناخذ الاندروجيني ديال جيفري ستار. غادي ناخذ هذا اللون هذا سميتو هو اندروجيني. انا غنكمل غنبقى غير في لي بغان. غناخذ هذا ديال تو فيس. غادي ناخذ ان بيتي بانسو بيزوتي. غادي نديرو عرفتي غدا غنستمتع وانا كنبلوكي في بنادم. يا سلام واحد الحلاوه باش كتحسي. عرفتي علاش؟ حيت كتبلوكيهم كيبقاو يتفرجوا ولكن ما عندهمش كديروا الجام. نحط غير هنايا كمان يعني ديفيرونس في لي كولور شفت ما بين التليفون وتليفون. وا باينه. عيني اخبارك نسى اليوم دغيا. نعم حسن يقول لي غير زلان
ميرسي اسماء. غادي نعاود ناخذ البانسو د سيغما. ما شاء الله ميرسي البنات. اختي العام اللي جاي لقى الناس كيلعنوني وانا باقي ما بغيت نقول لي قرضه. يا بروبليم عليك. سبونسو صغار منه سورتو هاد لو كوان. غيزلان مالكيه كلابس فمك والو. راه قلت لكم فيها السخانه البنات. راه هذا اللي درت لكم زعما لايف غير باش جو فولي با نكمل زعما لاني سون فيغ ان لايف وصافي. il me faut un rose pâle un peu irisé. كاين هذا سينو راه كاين هنا. لا ما كاينش هذاك اللي بغيتي. اتو سينو غادي نشوف فيها شي حاجه. شعري لا ديرنيير كولوراسيون اللي درت له ديال سايوس ولكن ما عجبتنيش دونك جو ديكونسي. مولفا كناخذ ديال شوارتسكوف. توفيق قال لي يو ار اوريدي قرده. ثانك يو فيري ماتش فيري ماتش. اي بغيت نقول واحد التعليق اللي يخليك تموت ما تنساه ولكن غناخذ شفقت عليك. خليه. غادي ناخذ فانفيتي خدعتو كاع الرجال. وييه ديري لاباس بالنص بالاحتيال. شويه هكذا. عرفتي تليفوني مع جاب بلاصه الضوء شاع كلشي. ومن بعد البنات غيبان لكم في التصويره. شنو عاودوا تفرجوا في عند غيزلان. ميرسي لي في ميرسي سخانه. هاد الشهر هذا جاتني 3 المرات مره مورا الاخرى. داكشي علاش شاك فوا كنقول بديت كنبرا غادي ندير لايف كتعاود ترجع. غادي نعاود نرجع بداك الغوز ديال جوفينيس بالاس. ميرسي انام خان ثانك يو. نعاود نرجع لهذا. ما رايحين فين جالسين في الدار. في جي بارطاجي في كاع لي جروب. ميرسي ما بال. سلام. واحد مسكينه ديما كتقول لي كنبقى نبارطاجي حتى كتبلوكا. كاينه لا ديري ليها الثلج دابا صافي. راه بدات كدير لا كروت صافي دير سي اون تران سيكاتريزي. خاصني نخليها ترونكيل واحد شويه وصافي. شويه ديال الصبر. لاباج ديال البنت اللي معايا سميتها غلا ماريا. كتكتب جي ال ا غلا ماريا ام ا ار اي ا. نجحتي اميه اختي اميه. راه باينه اش مقابل المكياج. كتعرف القرا تلقيني خدامه في كمارتي طبيعه الحال. نحاول نجبد شويه باش سحب لي العين. دروك بعين عليها شتي زعما تيضربوني بعوينه. اللوجه كتوجدوا للسهره البنات جالسين في الدار. كنا غير خارجين بعدا تجي معانا. قاعدات في المنزل الدار الا مجموعين لا ما نديرو شي حاجه بجوج. بيلي مشيت خديت هذا اللي بايتي. هذاك اللي ما عنده هم تولدوا ليه حمارته. البنات انا بيرسون ما كنديرش الوصفات راه ما نكذبش عليكم.
نبقى نقول لكم خلطي دانون مع البرودوي ديال الصابون. ديري الفوطه باش تكبري شنو يفك. ما نعرف صافي ديك القضيه. القرفه ديري السودانيه في العينين. ديك النهار قلت لك نهضر معاك من نيتي ديري جافي لوجهك باش تبياضي. كل انت ديري باش تولي زهره. والله غير ناري دخلت لهم كونتار صافي. انا انسحب كنطلب السماحه من هذا المنبر. جاتكم زوجة ابو العبد. هرموسه الزنجال صافي راكي عارفه حالتي كي دايره. Alors là, je vais prendre un peu de noir pour donner un peu plus d'intensité parce que je trouve que ça fait un peu trop clair à mon goût. عارفين إلا ما طليتش ما كنرتاحش. ديك النوار ديالك جات مع الوقت باش بغيت نهز النوار باش ندير شويه هنايا. Alors غادي ناخذ le noir من la Naked 2. Pour moi, c'est le noir le plus noir que j'ai essayé. كاين ديال سليك. Non, عندي عجبوني. كيفاش كيتغوت باسكو جي ريان غير لابس. نشني ضربه اللحم محمر والو حمر الراس. وغنرجع غير لا كولور دي ترانزيسيون ديالي. غادي ندمج بها مزيان الفوق ونجي لهنايا. دابزتي على ودك. علاش اخويا دابزتي على ودي؟ حسن انا ما دابزش على ودي ولا ما عندك علاش دابز على ودي؟ الا بغى يقول شي حاجه يقولها. شي ما عنديش مشكل انا. propose quoi هاد البصل اللي بقات؟ جو سي با. جو مي دي هذا ولكن سي ترو فونسي. بغيت اون كولور اللي تكون كلير. جوستومون سا سي ترو فونسي. مي هانتي غلامور 3 دايما ما تقولوش يرجعوا لكم غلامور. نرجع بليز اوكي. سينو نخدم بالهايلايت ديالي غلامور 4. كتحسبوا شحال وحده في غلامور جايه. حلوا لهم غلامور ثانيه طامر. بلاتي من هنا واحد السيمانه غتبان لك تشردنا. اش كيبان لي غندير هذا. وي جادور لي ديوكروم توت فاسون راك عارفاني. عرفتي درت لا البانسو بوغ ابليكي. عندك شي واحد كي بغيتي جوست بوغ ابليكي هنايا بلا. وي وي بانسو بلا مسخ. كاين مسخ مزيان بقى فيه. شو واحد باغي اللايف من الطواليت كيعرف يتعسر. راه الدومه دار لكم تيتوريال. الدومه دار ديجا قضيه الدومه. واش سمو داك البيض كدوي على الهايلايت. ناري عرفتي شوف اش كيخرج. وي با وي شي هي سيس ترى غنضرب 12 الليل وحنا مازال نطلعو في كمامنا. لا عرفتي عطيتي لهادو عندك لا ماريا كيبان الدكتور في اللايف البنات. باوي سي باسكو هي انا حاطه لهنايا. وي الضيفه خلينا تحطو في البلاصه اللي مفيهاش الضو. نو مي ابارامون عندكم فوا ميو. ابارامون عندكم فوا ميو. لا عندك انتي. Non, mais parce que ce que nous on voit et ce que les autres ils voient, c'est pas la même chose. بون غنحط الهايلايت ديالي غندير هذا نحطو في هذاك القنت اللي بقى باش العين تحل مزيان. انا غادي ناخذ التريونغل الشيمي ديال كات فوندي هذا
وغادي ناخذ لو ديو كروم اللي فيه ان بو دو روفلي روز. راه كيبانوا لكم كلهم بحال ولكن انا كيبانوا لي في شكل. عرفتي صوتي عرفتي درك كيدير شي اصوات مع الكرسي. كما كنا لايف كنت طلعتها عليك. انقذني اللايف. وغنهز البنزو ديالي داك صغير كرين وغادي نخدم به هنا باش ندمجوه مزيان بحال هكا. ساليت عليا قلت لي لبنه سريعه. قلنا لك لبنه سريعه. لا ما بغيتش ندير شي حاجه اللي قويه، بغيت نخليهم فريمون غير هكا. ملي قاعدين هو Je voulais un violet un peu pour mettre un peu plus le bout de l'œil. عندي وريني نشوف. mat pas irisé. وي يا اختي رضي عليك. Alors je vais prendre le violet le plus foncé, limite bleu. سينيك صفر بيضيهم تفاردوا ليا. هاني نصدق عليك واحد 200 درهم 20 درهم ما عندي هنا يمكنش. ممكن تغني نسمع صوتك. انا ما نغنيش لك، نخاف على شنو سميتو لي تامبون. طبلة ودنيك. طبلة ودنيك. الايلاينر ديالي يا ضفاري اصوختي مع عينيا. ميرسي مريم حبيبه ميرسي. كل مره كتصوني. ما جبتش هذوك شنو نسيت لي فوسيل ديالي في الطواليت. سي با ايسي. وريني شنو اللي كاين تماك. وريني شنو كاين تماك. شني كاين تماك. شني عندك العائله. ميرسي. دابا غادي نخدم. تعطيني سميتو برايمر. ميرسي شاهد. وي خاصك غير اللحيه وتولي بابا نويل في هاد الليله. بابا نويل عندهم موكس في هاد البلاد هادي اللي كيهضروا فيها. كيدير الغوزي وكيدير الماغو في عيني وكيدير لايلاينر والشفر يا اختي. بون غادي نديرو هاد غادي ندير برايمر ديال ماريا ويت نو وايلد كديري تقاتل عليا. ايش هادي تاريخ صدقتي. برايمر باليت برايمر حاله والضو حتى هو الضو كلشي على الضو. الله يسترنا كيفاش راهم يسبوا في بعضياتهم. كنسبوا في بعضياتنا مش والو. دابا راه ما سبيتهاش كيسحب لها واش مقلقه منها. ما وي قبيله كنهضر معاها ما سباتنيش قلت ليها شنو كاين. شوفي وجهي كنقيسو كيولي احمر. شوفي راه هادي الخوتمه. Non mais c'est grave, avant ça faisait pas ça. اسم ديال الفون دو طون باقي ما وصلناش فون دو طون. ملي نوصلو فون دو طون انا غادي ندير الفون دو طون. اوكي الوغ الفون دو طون غادي ندير بورن ديس واي كالعاده افيك البيوتي بلندر كنزق. هذا بت من الجنه. الحريات قال لهم واش هذا بت من الجنه. حريات اختي حنا الحريات. شوفي التقاده شوفي الزهر كي داير. شوفي اختي جلسي في كرسي الاعتراف. كاع اللي عنده. البنات انا غير سمحوا لي راه سلاشة هرفه على بالي. عرفتي شكون
كوثر مالها اللي كتبت في لاباج عندي جيتيها فعلي كوثر راه كتالترني كتمشي لي وترجع تمشي لي درنا كل وحده درنا حقنا. هابي نيو يير فروم سويدن. هابي نيو يير فروم سويتزرلاند. حنا صفارينا ميم سي سي با تهمشت هنا. كيفاش تهمشتي؟ جاريف با ترافايي كوريكتومون اختي عايشه اختي دوري هكا نقربي نسجل نكمل. c'est pas assez, il faut que je mette plus de fond de teint. Merci Khalid. روحي ستري روحك. ايه بصح كاينه هاد القضيه سمعت بها واحد النهار كيعاودوا لي عليها. كايني فروم هابي نيو يير فروم سويتزرلاند. ويلي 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 ها حنا شفتو عرفتي هاد الايلاينر معمول فكنحط ايديا ندير بوز. لا غاديه معاه دقه كل مره كنحط نقطه. والله حتى كتر كتنقص كنجي ليماجين نخد صوتي لابا غادي صندغ من بعد صوتي لابا. كوثر يا كوثر هزوا لي فوسيل. وصلتي لي فوسيل خلاص. راه درت الايلاينر ديالها نحطهم نبقى انا نعوج في يديا. اوكي غادي ندير الكونسيلر. قربي نشوف عوينات مازال ما كملتهمش. الو غادي ناخذ الكونسيلر ديال ايسونس ديال كونسيلر زعما اللصقه ديالي سي او كيسكو 600. المهم انا راه ما كنديرش ماسكارا قبل حتى كنحط لي فوسيل ديالي عاد باش كندير الماسكارا. واش j'ai oublié mon anti-cerne. Oui, on arrive, on est en train de... غادي نخلصهم شويه بحال هكا. j'ai oublié mon concealer. on passe عندي هذا ديال كاتريس ولكن غيكون فاتح. c'est pas grave. نشوف شويه نشوف. Oh ça va, c'est pas trop clair hein. ونبدا نبرك عليهم. Non, Dunia حبيبة, on reste à la maison. Merci مريم حبيبة. أريتا جات. Merci إنصاف. دونك درت الكونسيلر ديال ماريا ديال كاموفلاج ديال كاتريس. انا صعب جربني ما يتحطوش. ماسكارا هدى انا اللي كندير باتر ذان سكس ديال تو فيست. كوكو ريتا وجه القردة والخنازير. سويسرا سمع شناهي وجه القردة والخنازير. ومالاش يبغي مجهد هذا. اش فيها حصل لي الشرف نكون حيوانه
ان الحيوان ما كيعطيش على الحيوان غادي يدخل اللايف ويبدا يسب. حيوان مربي. لا ما خارجين فين نري شحال مره قلت لا ما خارجينش لا ما خارجينش غير في الدار. Oui, Dunia, exactement. On a juste voulu faire un live justement parce que je suis malade. Ça fait un moment que j'ai pas fait de live. Je me suis dit quand même j'en fais un avant la fin de l'année. Ou vu que je suis avec Maria, autant profiter. شدو معايا هذا الضد اليوم. Moi parce que t'es stressée, ça fait toujours ça quand tu commences à stresser. غادي ناخد لا باليت شيد لايت ديال كات فوندي. غادي ناخد هاد لا كولور هادي غادي نديرها تحت عيني. إليو سو بانسو هكا. Je vais déposer تحت عيني. Même si j'en mets beaucoup c'est pas grave. من بعد غادي نحيدو. الناس نكمل. داري كيطلعوا بالزربه. Ouais bah c'est ça. اللي بغات تعرف شي حاجه على لي لونتي ولا على لي برودوي اللي كندير بور لا باز دو تان ولا على لو تان غادي تدخل لا باج. يا تو كي اكسبليك. والله الا شفت البوست شتيه حق مولانا. Alors j'ai mis 3 tonnes de poudre sous mes yeux mais c'est pas grave غادي نخليهم حتى من بعد نحيدهم. دابا غادي ناخذ لا كولور لا موين اللي كاين هنايا في ديال الكونتورينغ هذاك غادي نحيد به. شنو سميتو؟ حنقوره الذهبيه. نشي حيمات. لا ما كاين في ندير ضروري نخلي المرايه غير سمحوا لي. حيت جالسه في الطرف خشيتها في قنيته. هرفات عليا هرفات. درت اكرام الضيف وندماتني. عمرك تعرف تعرضي ليا. جامي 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 كلا نسمح فيك. جامي جامي انا نخليك. سي غراف وياه. حنا نجي تخدموا بالكونتورينغ خاطر انا جربته روعه. كنخدم انا بهذه ديال كاتفون ديالي كنخدم بها. هذه ملكه دخلت ميساج ديال ملكه هذاك. alors la même chose الحناك راه هو j'essaie de mettre un peu moins de produit gentiment كندير بزاف سي كريم غنخلطها مع شويه ديال الفون دو طون وغنوض نايضه. انا العينين راه تشوفوا الالوان سيروا عند غيزلان. بنات غيزلان واعره تبارك الله. سي جونطي. نخرجوا عند الضياف شي ميكولور افا سورتو موا. على راسك حنينتي. ميرسي سكينه. لا سي سكريم ما بقاتش. شنو بغيتي تسد؟ سي بون. والمشكله العويصه صبري ما كيمزروبه. حنا غادي فهمتي كنتسنى بنادم يتجمع باش نجبد المشكله العويصه. راك شيطانه تبعد مني لا خرجوا بالله. الو غادي نقاد المشكله العويصه العريضه الكبيره السنطيحه. ومن هذا المنبر كنشكر الانسانه اللي قالت لي عندك مشكله عويصه كبيره عريضه خلات لنا نوطه متورخه. حنا كنحيدوا المشكله العويصه. شوف المشكله العويصه بدات كتحيد. شوف صغار ولا تبا لكم غريب الاطوار. في مطر كي مترجم ايه بسيطه ما تنعس. فوالا دابا غادي نحيد ليكسيدون دو بودر اللي عندي تحت عينيا. كيبان لي غنتسلفنا عندك البيوتي بلندر باسكو ديالي. شوفي بشويه اختي. شوفي خنزيف اذا خنزيف. غادي نحيد ليكسيد د لا بودر اللي عندي هنا.
هكا واش هاد الكبيوتي بلندر ناري كون كان عندي الفراده. ها شو اسمي ديك الاغنيه لو كان عندي الفراده واو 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 ونجيري في المحساده. اللي تصافي شمكرت عليكم صافي. انايا سي ما ديسيجن بور نوفيل ان غادي نولي شامله. تصوري اللايف ديال الميك اب تيتغير ديال التشرميل. شي غتشدي هذا شي رايحي دير جبان كاري الله يرحم باك شي رايحي بلاتي شي شوفي ودير الكونتورين شي الكونتور. ميرسي سكينه. ايولي عايرني شي واحد نقولو تشرايح. عروض الزواج بداو يبانو. Did you try Fenty Beauty foundation? I didn't. I got no money. غير ضاحكين في راس العام ضاحكين. نايس ميرسي. شنو غادي نديرو الهايلايت؟ غادي ناخذ خويتي ليا لونتيستيرن ديالي غدا نزيدك تشري غدا سي فيرمي. Alors je vais prendre le highlight ديال بيكا. محنكين قال لك vous avez de belles joues. ضحكي شويه وري لها محنك. ها تفضل. Alors je vais prendre mon pinceau. Oui. Mon pinceau ديال الهايلايت ديال ريل تكنيكس. غادي ندير شويه. ملي كنقول شويه بالنسبه للهايلايت بالنسبه اللي كيعرفوني شويه د الهايلايت يعني هي بزاف د الهايلايت بوغ لا بوبولاسيون نورمال. ولكن هذا ما عطا الله. كنتشابهم عاش. ميرسي حكيمو. كتجينيش انا كتشبهي ليا والو. الحناك وقيله طبو زياد داكشي علاش شي هنا. ميرسي ماجدة. ريسو سويروفيا كان فتح هذا مشكلته لما خدمتيش دغيا كينشف. خصك تحطي وتخدمي. J'ai l'impression que mon contour il manque un peu. Je vais repasser un coup. الضاويه اكزاكتومون. ولكن بان لي الكونتور ما خدامش. خاصني نزيد شويه نكنتر باش يبان الضاويه ديال لي فوسيل ديال ماريا من علي. انا عند با علي اكسبريس 20 درهم. لا غلا على مسكين اللي ما بغاش يشريهم كيجيوك 3 فيهم. الا بغيت صراحه حاطه بوست في لاباج عندي فيه كل شيء. انت ما ديريش عندي الاشهار. خرج حالك ياك انت اللي قلتي لي نديرو لايف. اختي راه ضحكنا معاك تي درتيها بصح. والله هنا السيده تيقاد روحها. شريحي الوغ لي فاراج عايش كتفرفري. غادي ندير ديال ميلاني بيكت بلاش شعر اسود غزاله. دخلي عندها راه عندها باج سميتها غيزي بيوتي. غنصيق. غادي نسيقها. يا اختي الوغ غادي ناخذ شويه سميتو وغادي نديرو شويه ديال السر. ناخذ وصلني حتى هذه ديال الكونتورينغ بياش. نو بي اتش كوزميتيكس عندهم داكشي واعر. الوغ غنبودري هنايا بالي. mais ça me fait plaisir de voir que شي وحده تجرب ان برودوي que j'aime bien اللي عجبتها هي باسكو انا با توش فورسيمون ميم بريفيرونس. غادي ندير الهايلاينرز ناري على سنان عندها وياه بعد ملي نعطيك. غادي ناخذ الهايلاينر. دعي ولا نكون جبتو معايا. يا ربي ما تجيبوش يا ربي ما تجيبوش. من كاع الله يخليك زيتوا ليا غنديرو عليه بويدره. خدمت المهم خديت هادي ديال لاباريل بياش كوزميتيك يعني الدعوات مقبوله وغندير دعوتك مقبوله. قولي حق مولانا مولانا خدمه بدالي هاكا. لا والو اختي تشرب في الوقت.
عطيني ديالك هذا محطوط هنا. ميرسي رشا. غندير غير بغيت باج ديال ماريا غلاماريا كتكتب GLAMARIA. شحال معذبه. What you'll use for eyebrows? I use the Aqua Brow from Makeup Forever. شكون هذيك اللي معاك؟ سميتها ماريا، لاباج ديالها سميتها غلاماريا. كوكو ندى. الوغ غادي نحاولوا نقادو شبه ايوا اليوم فريمون راه بما انني ما كنبانش مزيان فقررت اني ما نفسرش داكشي اللي تنقول، سينو ندخلوا لاباج راه يكون خير. العنصريه العنصريه ماشي العنصريه اصلا ما بايناش. هنايا نضرب يعني المرايه وهنايا كنبان غير شويه. خليو لي ستاغليت يبانو يا اختي. اختي سحاموني في العيد. وياه ماشي انت اللي عندك المشكل العويص، انا ديما كيقول لي قالت لي جبتك نكتبوا فيها 60 حزب على الاقل غتلقى شي حاجه غتهزي 60 حزب وتعرفي. اللهم قوي ايمانك. هيدا هيدا شبه ايلاينر. و ناخذ. Merci Rose, c'est gentil. Tina, vous êtes trop belle. ميرسي. باني خدمت القهوه غندير بهذا. شويه هاد اللاينر نفقسني. بالعكس ساهل الخدمه ديالو. لا ما كنعرفش نخدم ما مولفاش نخدم بالفتح. انا كتسحكم فيه فريمون اللي ما كتعرفش كيتبت. انا وليت فريطه شوفي حيتي على الضو ويجيني. Mais j'ai quand même l'impression que le fond de teint que tu utilises il est trop foncé pour ta complexion. بالك فونسي Un tout petit peu, enfin pas sur la caméra mais en vrai. Peut-être خديتيه ملي كنتي في الصيف نو؟ واه اه بس سي بور سا. انا خلطوا avec la bébé crème باش دابا on va rattraper le coup. bon اش غنديرو غنفتحوه. Non mais sinon c'est pas flagrant hein. C'est juste راك عارفه اني يزي عليا نبقى. ميرسي فيصل. المره الجايه انت غادي تجلسي هنا وانا غنجلس هنا باش يبان لي ما غنجيش كاع. بلاش. بون غادي كمان خدرنا الكونتورينغ. نري لاينر نري. انا دغيا كندير كيعجبني كتحكم فيه. Est-ce que c'est plus clair maintenant? Je vois pas très bien. Là, laisse-le tranquille. Tu vas trop mettre de produits après. Ah non, non, je sors pas comme ça. Tu me donnes... هذا كاين القطن تماك. القطن باللي راه بابي. لا لا كاين القطن. كاين هنا. انت اكتب نفسك. ديما كنحطو تما كامل. جو با القطن يجي مستفيد. اختي ما بان لي قطن. ما عرفتش فين داير القطن. اذا ودرتي لي القطن تاعي نعيش. السلام عليك اكرم. تفيكي هاد لونجير قالت لك اين فون دو طون درتي وي بيان سور غادي درت ديال ميكس خلطو مع لا بيبي كريم ولكن عصبني عصبني فيك دابا غادي نديرو واي وانا شداني ندوي. وحده قالت لك جا كلير بزاف يلاه تبعينا. حدا قالت لك اللون ديال كلير بزاف. لا لا من دابا وشفت سي فونسي. انا وليت حمرا كتقولي انت حمرا راه الفخوتمون عادي يا اختي. يلا اللي كانوا باغيين نشوف كنمسح المكياج في اللايف هاني درت لكم خاطركم. درتي لهم خاطرهم صافي. هاني وليت مطيشه اون بلوس. هاني غير بقاو ليا على راحتكم. غادي ندير ان بو دو بغان تحت عيني. عندك ان كريون بلون؟ نو رميتو.
اوكي رميتو عطيني البران البراعه هما عقلوا عليها هما اللي نحيدي المكياج عقلوا عليها. يلا اجي نتفاهموا دابا. الوغ جو بروندر هاد لو بران اجي هذا نتفاهموا. غادي نديرو شويه تحت عيني. شوفي غنبداو بالتبرويق. ناري يبدا تصرفق في راسها. علاش دويتو علاش؟ كلاو لنا الشيبس، كلاو لي كنبي، كلاو السيبس، كلاو كل شيء. حتى واحد ما بالي بغى يتفاهم بوكوا. بون هذا راه نورمال مكاينش دغيا. نهز السكريم ديالي وغنديرها. باقي تقولي شي حاجه نقبلك. لا ما ندويش. واش انا نعاود؟ خليني حتى نتصدم في راسي. كي راه ندمتيني والله لا السيده لا تبصح كتمسح. هي خبات يما شكون هادو؟ ناري هدف. تسمحي لي خاصك تبقاي نك قلت لك شكون هادو؟ قلت لها هدف. الوغ غادي نديرو الشفيرات. راكم تخوفوا وهرب. تدمس عليه الافلام ديال الروم. حنا الورثه ديال العشاق نديشا. داكشي علاش. ميما حبيبه كتهضري عليا ولا على ماريا؟ ميرسي نينا. الوغ الشفيرات. شي كومونتير شكل وشي شكل. تي يا ودي راهو ماشي منهم عادات. شله كومونتيرات شله. ميرسي تايجر معايا من بديت لاباج. عرفتي احسن حاجه درتها اليوم هي ما جلستش مقابله مع هنايا. علاش؟ شوف لي كومونتير. ميرسي. قالك اي لوك سوفيستيكيتد. بد تشيكي كات سوفيستيكيتد. راه كونيكتي مع القمر الصناعي محمد السادس. كشاده هيت راديو من سويسرا. شاده هيت راديو. هيت دابا درت مون فون دو طون العادي. وي قالك مومو ماريا لافيو. ميرسي. شكون ما عرفتش واش سميتو مومو هيت راديو. دوينا عليه جا كيشرب. ميرسي اوما بن. شحال خايبه شي حد يقول لك اي لاف يو تقولي ليه ميرسي. خير حاجه. قمعه 3 دي. اسمح لي غير ضحكي. غادي ناخذ لاكول ديالي. سمعتيني؟ لاكول ديالي. ما غناخذلكش لاكول ديالك كالعاده. باسكو شريتي لاكول. اختي على سلامتك. غادي ناخذ لاكول اللي عندي ديال ريفلون. سي اون كول نوار. شوفي يعطيكم درس ريستوريوسكم. وهذيك التصويره ديالك انت اللي معريه راسك. لا اختي سمحي لي ما كتفهميش اختي. ستري راسك عاد تجي جاوبيها اختي. راه عيب تخليني منين ندخل ليك. عيب. مثلا هو اللي ياسوري راسو مزيان قبل ما يجي يقول بحال هادي كومونتير. نو مي سيريو ما يمكنش. سا جو سي بريز افيك موا. تخوي مي ميرسي. غتبقى تقلب على حوايجها وانا كنطبطب. Non mais c'est pas possible parce que je suis sûre que tu es avec moi. نرجع للباليطه ديالي. نعطيك ديالي تخلي لي 20 فرانك. تيراني الزيت وصاحبتي راه ما يمكنش. صافي راه عقت بك صافي. هنايا نديرو الكونتور. راه خايتي ما فهمتش واش قلبت الساكادو ولا قالتي كتشبهي لطيفه رأفت. On me le dit mais je vois vraiment pas mais سي
عطيني اختي الكولا. ناري جرات ليا دي فيت في يلا كنت كنتعوج عليها. ديك الكولا ديالي في الاخر خدمت بديالي. انت الشفار فين هما؟ ياك ما حتى الشفار بغيتيهم. ديري الكونتورينغ رقبتك باش تبان رقيقه. لا كتعجبني العنقره، خاصها تبان مهبره ديال الطنجيه. لحقاش اصلا الناس ديالهم كيقول لك ديال الذبيحه. خاصني نكون مزيانه. يعني وي عادلين جابت معها بنتها. قضيه فيها الدراري صغار. غير هي لا سمحي انا ما علمتينيش اختي انايا. انت علمت الدراري اختي لا نفسد ليهم اخلاقهم يشوفوني في هاد الحاله هادي. ويلي لا بنادم ناشط وخدامين يكركروا غادي يخرج ليهم شي ميكرور. Je trouve que mon truc est quand même discret. Non, pas moi. هزيتي لي ربيعه. Attends, peut-être c'est là, je l'ai posé à côté. ندير غير الكولا شويه النيفه هكا بداك الغاس ديال القهوي اللي كان فيه باش ندير شي كونتور اللي يكون قوي. سليكم تديو الحاجه نرجعوها الله يستر. اختي ما كنت معوله نديها ليك راه عرفتي بيا بلاتي. هي انا في يدي ناري عرفتي الرموش في يدي ديما جي لامبرسيون كلي في طومبي. هاك اختي كولتك صافي عندك الكولا ديالك عرفتي عليا تسكحتيها. ورينا لاكول ديال لي سيل ديال فينجرز. ما تلقاوهاش في المغرب اصلا. وي ما كايناش في المغرب. لاكول اللي عندكم غير نتوما ديروها مزيان على الجناب باش ما يطيروش دغيا. ديما تكون معكم في جيبكم. ميرسي ماريا. اختي واش كديري شي حاجه لشعرك ولا طبيعي انا ولا ماريا؟ انت ما كاع كيبان لهم شعري. سي كمان هاكا. كمل عويناتي. ميرسي لي في لا مارك فارا بوبيير. خدمنا بزاف. انا خدمت بزاف الماركات حتى انا. دونك ماشي كناخذوا باليطه وحده نخدموا بها. كل باليت واش من لون فيها كيعجبنا وصافي. يكون كومبليكي باش نقول جوست الكولور. البنات واش دائما كديروا المكياج باش كتخرجوا زعما ما كتجيكم حالتكم تقولوا مع صاحبتكم تنوضوا تطلعوا لكم مالكم وتقولوا الارض؟ انا عرفت كيسيون. جو سوي ان فرانس. اوكي alors ça s'appelle fingers. ما غاديش تبان مزيان هادي. regards from Poland. Hi from Switzerland. ميرسي مونيتا حبيبه. غنجي الهايلايت ديالي هنا. ميرسي صفاء. نديرو الشفيرات هنا. الإضاءة الضاوية قلتي الضاوية. كمل عيننا ومن بعد ندير الفراجول. مشاشي مساك. هذه الكبيرة كتحمل الصداع. كتنقر عليهم كتبغي تمشي تخبى وتدير عليها كلشي. هنا تولي سوسيابل. Hi from Los Angeles. Hi. Merci Nordine, that's so sweet of you. Thanks. Very nice wishes for the New Year's. That's nice. Cute. Hi girls from Turkey. Hi. Merci ابتسامة حبيبة. Merci حنان قالت لنا بجوجنا زوينات حنان. حتى حد ما خايب. سحر. كاع البنات زوينين كاع الدراري. واش بيه شاربها فيه سخانه.
شوفي انا اللي مورغانيزا كلشي وانا اللي غنوصل معطله. اختي فاشنه بلي لايت كيقولوا لها الانجليز. تبع الخلع. ما عرفتلاش تبعك حتى انا ما عرفتلاش. اختي الحب الشوفيرات. عرفتي لي شونجي دافي ندير ان روج على ليفر اللي غيكون كلير. او جو با دو روج ولا ندير الروج. ستو كي فو جو با سونتير بيان. با بون مي ان تروك اللي تحسي راسك مزيان. ميرسي البنات ميرسي. ونجيو لهنايا ونصبغو الشفيرات من تحت. انا كندير غير الماسكارا غير البلاصه ديال اش بحال ديال هنايا تكلم. معليش حتى الا تقلع سوا دير لا كول مازال ما بدات كتنشف خليتها كتلصق ونعاود نحط. اشنو كديري لشعرك رطب حبيبي؟ والله ما كنبغي نكذب عليكم نبقى نخترع عليكم كندير هادي كندير راه ما كندير حتى شي حاجه. زعما جيمغي بيان نعطيكم شي وصفه كي مارش ولكن راه ما كندير حتى شي حاجه. تغسليه كوريكتومون بصح كنغسلو بالشامبوان اللي سولدي. كنمشي يبان ليا الشامبوان فيه سولد كنهزو نشريه ما جيتيش شي شامبوان اللي متبع. ميرسي زورا. ربي اشنو نتنفعش ولا ناخذ هذا اللي هنايا. عندك انفراج اللي يكون كي بغيتي بغيتي ناخذ غير هذا حدا ديال ايسونس راه كيتباع واحد بواحد. شويه هنايا شويه هنايا. عندك مسخره؟ يا عندي الباتري 6 اللي لا من غير باتري دان 6. هادي اللي خدمت بها هادي. تما راه كاينين حليب اخرين تما كانوا ندير ديال المسخره اختي المسخره ماشي المسكره غنعلمكم انايا. ميرسي حسين من حاتين. هاي نخلي هذا ونخدم به الهايلايت حتى هو فاش ما يبقى عندك في راسي. لا للعذاب. pas mal le mascara j'aime bien. يعطيك فريمون داك ليفي بوسيبل. ميرسي حياة سي جونتي. alors غادي ناخذ ان بيغمون اللي عندي هذا ديال البروميير سي ان بيغمون دوري avec un tout petit reflet rose غادي نديرو في لي كوان ديال العينين. ملي ساليت نخرج نقول لهم على الاقل واحد سالوب. وي اللون الاحمر يا حبيباتي يليق بك. غادي ناخذ بوتي بانسو هكا كناخذ غير شويه باسكو سي تري بيغمونطي هاد العجبه هذا رايحه. Qu'est-ce que tu cherches? Je cherche mon rouge. حمير ما جيت نقي بها باش مبقاش ما خارجينش حنان. الوغ غادي ناخذ ووتر بانسو غادي ناخذ هاد الجهه هادي جوست ان بو بلندي هاد الجهه هادي وهاد الجهه هادي. ومن شنو ندير؟ انا هادي شحال خفيفه بحالاش مي جو دو كوميم كاشي سيت ميرد سي سا التروك. تقدري تكاشيها بشي حاجه خفيفه. سي صح
ميرسي ايوب. هذا راه كرت ديال بيس صيفطوا لي، ils ont été super sympas، صيفطوا لي un petit package من المغرب. Franchement, les rouges à lèvres, j'ai adoré. Ça, je peux vous le dire. Les rouges à lèvres ديالهم mais vraiment ça reste. Hein. عندي واحد نيت هنا ولكن غير عادي. Il m'a envoyé des rouges à lèvres. Ouais. انا ساليت. انا قربت نسالي. ميرسي زينب. ما كرهتش كون لقيتكم حدايا. ميرسي. كوافير درت فيه العجب. كون كنت في المغرب راه كون جيت عندكم وحده نديرو لا تورني، نديرو الميتين ديال لا هنا هكا. اي فيو كو فيا سخانه ما غاديش نبغي نقيس لابليكاتور، غادي نشد شويه ديال هذا، غادي ناخذ ان بانسو اللي من بعد غادي نديزانفيكتيه. فين هو البانسو؟ البانسو ها هو، سي ان تو بتي بانسو. العكر حطيتو هنا، ها هو ديال بيس فيلفيت، راه كاين في المغرب، سي فريمون با شير. ساليت بكري باسكو ما قلتش كنقرا لي كومونتير، علاش ساليت بكري؟ واحد قالنا يا واطيه. خليه حس براسك في فيلم. المهم انا البنت ساليت كيبان هنا عندك حسن شتو. سينو العكر راه ديال الويت ان وايد، هذا هو الوحيد الاحمر اللي كاين. شوف فين غير فيها حتى شي حاجه. او 9 enfin او 930 بي. صافا انا يا هو عطيتني الكونفيرماسيون. غنمشي شويه. ميرسي نوها حبيبه. مشيت لابد. مشيتي لي على دراعي. سميتو غزر الفلوس هذوك كيطيحوا لك على دراعك. المهم انا نفس مشيت انا قربت نكملو. انا راه قالك جيتي غزاله منك، قالك جيتي غزاله المشيطه كي درتي المشيطه شدات شعرها طلعاتو. اسهل حاجه هي هذيك راه نتوما اللي كتجيبكم اش هاكو كناري. هنا فين بغا يشد معايا الضبط. ميرسي وفاء. مشيت لابد مالك. هادشي تقادة هاكي. شهدوا شحال من حاجه دات من عندي هاك. لا ولات ها هو عطيتو ليها. تبرعي حاجه الفازور ديما درت جوج رشات البنات، جوج رشات. غتقول لكم راه جات عندي ورشات الرشه الاولى وسكت رشات الرشات. العينين نطلقشي كاكتي. مكراش كل فيسكم ها قريت الكومونتير ديالك. فوالا ميرسي. شد لي هنايا. بون البنات اللي في لاباج ديالنا غنقول لكم السلامه، غنقطع اللايف ان شاء الله. ترقبوا الجديد. جاك زون احمر. شتي شوا مني جيتي فين واش تبغى؟ حبيتك انايا. لا غنمشي نخطبني صافي ونعاود خطبني. نتزوجني. انا غطلقني طلق راسك. لا مستحيل. الا حتى حبيتني انا ما كاينش، ما نقدرش نطلقني. C'est quoi comme rouge à lèvres et le fixateur de chez Essence ou le rouge à lèvres il est de chez Bis. C'est une marque qui n'est vraiment pas chère et franchement le rouge à lèvres ديالهم زوينين.
وانا كيتسناوني الناس. يلا سير قول لهم سلام انا نهضر مع الناس باش شوية. نقطع انايا. ناري ما غاديش نديرو التصاوير تصاوير اللي غادي نحط لهم في التصاوير. لا. واش الناس يموتوا في القدس هانتي رجعوا ليها. قداميتو الصراحه قداميتو فين ندوزو في راس العام في الدار. والله في الدار هما الناس كيتسناوني. وي حكمي شعرك خير كيعجبني مطلوق تري بو ميك اب. المهم البنات انا غنخليكم مي اون برون دي فوتو ابري و وي ابخي. دابا خصني نمشي على الاقل نقول لهم غير سلام اوكي ونرجع لكم بعد. الله وليا فيها. سخانه واخا كيك باينه سي با غراف. عرفتيني في بدا كيسيد ليا دي فوا شكون هاد البيبي اللي راهو يبكي. سميتو بنيته ديال صاحبتنا. ميرسي نوها حبيبه. المهم جولي وفات في الاول كنت باغا ندير لي باييط وداكشي ولكن مات لي مريم ما غاديش دير داكشي مجهد بزاف ما بغيتش نبان بحال شي ميكولور قدامها صافي سير عييت. ويا مريم ميرسي البنات. غادي نخليكم كما سمعتوا راه جاو الضيافيتو. تهلاو في ريوسكم et je vous souhaite une très bonne nouvelle fin / début de nouvelle année. J'espère que vous aurez la patience de atteindre tous vos buts Inch'Allah. Et puis c'est tout. je redis البنات ما كنتقلقش من لي كومونتير الخايبين راه ملي كنهضروا كنجاوبوا راه باش كنضحكوا. باش كنقصوكم كثر حيت الغرض من لي باج هو اننا نضحكوا صافي. هذا ما عجبناه نفقصوا شعر. يلا البنات تهلاو في راسكم اي بي اون بروشين فوا. بالنسبه للبنات اللي اول مره غادي يتفرجوا في اللايف ما تنساوش ديروا لي ابوني. راه لاباج سميتها غيزي بيوتي كتكتب GHIZY BEAYY و لاباج ديال ماريا راه كتكتب غلاماريا سميتها غلاماريا كتكتب GLAMARIA. انا ما بقيتش كنعرف. فوالا ان شاء الله dès que ça va mieux هادشي on va reprendre notre train habituel ديال مره un petit live كما كندير لكم دائما petit sondage avant le live باش نشوف نتوما شنو بغيتو ايتو. merci Patrick c'est gentil. كاين مشكل. كما قلت لكم البنات ديروا ابوني و اكتيفي لو بتي تروك دو نوتيفيكاسيون. راه نورمالمون اون طون نورمال راه كنكون ندير دي بيتي سونداج افون لي لايف باش كنشوف البنات شنو بغاو و ابري كنديروا لايف ونهضروا بيناتنا ونضحكوا شويه. وراكم عارفين كنبقى انا بوحديتي حتى الا جاوبت شي واحد سي جامي دان موفي فون. يلا تهلاو في ريوسكم اي بي بون اني تو مون. تشاو.